السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملوا الكور ديالنا فيما يخص الناس ديال الترموديناميك على القناة ديالنا في يوتيوب إكزو وماروك، نسخة جديدة من الكور. الوغ اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا ترانسفورماسيون دو ان سيستيم. غتكون حصة بسيطة غنشوف فيها لي ترانسفورماسيون المهمين في الترموديناميك يعني هادو هما أهم لي ترانسفورماسيون اللي استضفهم في الترمو يعني خاص تكون ضابطهم وفاهمهم اكسيتيرا، لان بحال هاد الجمل هما اللي كيتعطاو في ليكزام في لي زيكزيرسيس اكسيتيرا، خاص تكون ضابطهم، خاصك تفهم المعنى ديالهم مزيان. الوغ نبداو باول حاجه وهي ترانسفورماسيون اونفير. ترانسفورماسيون اونفير هضرنا عليها في الشابي في لا فيديو الاول اللي هضرنا على لا ديفينيسيون وعرفنا بالسيستيم اكسيتيرا. دونك غندير واحد الرابيل باش نضبطوا المسائل ديالنا. الوغ عندنا واحد السيستيم، حيت كنهضروا على سيستيم هو اكزومبل واحد الغاز. المهم هو واحد ديك الحاجه اللي كان ندرسو. حنا بغينا ندرسو واحد الحاجه، ديك الحاجه كنسميوها سيستيم. مزيان. هاد السيستيم نورمالمون كيكون في واحد الايطا، يعني في واحد الحاله. شكون هي هاد الحاله؟ يعني كيكون عنده واحد لو فاريابل ديتا معينين، يعني كيكون عنده التمبيراتور، درجه الحراره، لا بريسيون، لو فوليوم، نكتبوهم هنايا. دونك عندنا ايطا نسميو هادي ايطا ان ولا ايطا انيسيال. عندنا واحد الايطا انيسيال، يعني فوقاش كنقولوا عندها واحد الحاله، يعني عندها اكزومبل واحد تمبيراتور تي ان، عندها بريسيون بي ان، عندها فوليوم في ان اكسيتيرا، عندها واحد لا ماس، واحد لا كونسونطراسيون كان، عندها واحد لا ماس فوليميك، واحد لا نومبر دومول، عندها واحد لي بريسيون بارسيال اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هادو هما كيتسموا لي فاريابل ديتا. مزيان، يعني كيوصفوا لنا الحاله ديالنا كي دايره، يعني تي ان كتساوي واحد القيمه، بي ان كتساوي اكسيتيرا. دونك هادشي شرحناه في البارتي الاولى. يعني وقع لنا واحد لا ترانسفورماسيون، درنا واحد العمليه، سخنا، درنا اي حاجه، دونك وتحولنا الايطا فينال. شي سامبلومون هاد الايطا فينال غادي يولي عندها واحد، حتى هي واحد الايطا فينال غتكون مغيرين، يعني دوك لو فاريابل ديتا ديالها غادي يكونوا متغيرين، او يقدروا يكونوا بعض منهم انهم تساوي اكسيتيرا. هادشي غنشوفو في هاد لي ترانسفورماسيون اللي عندنا. صافي، عندك تي 2 بي 2 في 2، يقدر يكون تي 2 كيساوي تي 1 اكسيتيرا. الوغ من ايطا 1 ايطا فينال هذا كيتسمى ترانسفورماسيون اوفير. يعني الا جينا نمثلو جرافيكمون، عندنا في وعندنا بي، هذه نسميوها ايطا 1 وهذه نسميوها ايطا 2. يعني وقع لنا واحد شنو، من ايطا 1 لايطا 2 كان وقع لنا واحد لا ترانسفورماسيون اوفير. مزيان، ايطا انيسيال ايطا فينال. مزيان. حيت كنهضروا على لا ترانسفورماسيون اوفير، كاين عندنا ترانسفورماسيون سيكليك او ما يسمى لا ترانسفورماسيون فيرمي. مزيان، يعني انه كيمشي لنا الايطا انيسيال، الايطا نسميو هذه ايطا بري، ايطا بريم، وكيعاود يرجع الايطا انيسيال. هذا كيتسمى ترانسفورماسيون فيرمي او سيكليك. مزيان، يعني كيكون ايطا انيسيال هو نيت ايطا فينال. مزيان، سي تري بيان. الوغ هاد التعريف راه بسيط، فهمنا دابا شكون هو لا ترانسفورماسيون اوفير و ترانسفورماسيون فيرمي او ما يسمى بترانسفورماسيون سيكليك. مزيان. دابا غنشوفو ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. حيت كنهضروا على ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل، اول حاجه انه كيكون في ان سول سونس، يعني في اتجاه واحد. يعني الا كان عندنا ايطا نسميو هذه ايطا انيسيال، وهنا ايطا فينال، يعني انه كيكون في اتجاه واحد. ما يمكنش يكون ايطا انيسيال و ايطا فينال ويرجع من ايطا فينال لايطا انيسيال، امبوسيبل. يعني ما كيكونش عكسي، فهمتي؟ يعني انه غير عكسي، يعني انه كيكون في ان سول سونس. نكتبوها هنايا ان سول. دونك غنبقاو نحط لكم التعاريف لتحت باش ما نطولوش الكل. سونس. مزيان، يعني في اتجاه واحد. سي تري بيان. الوغ اول حاجه خاصو يكون في اتجاه واحد. مزيان. من المميزات ديالو انه كيكون سبونطاني. سبونطاني يعني انه تلقائي، بروتال يعني انه مفاجئ، وناتوريل نكتبوهم هنايا. من لي كاركتيرستيك المميزات ديالو انه كيكون سبونطاني، طاني
يعني انه تلقائي. brutal يعني انه مفاجئ. وهذه يكون ناتوريل طبيعي. ناتوريل. دونك هادشي يقدر يعطيك في كيسيون دو كور اكسيتيرا. مزيان. هادي بوان اخرى. الو من ايطا ان ايطا انيسيال شنو قلنا كيكون سبونطاني وشنو ومفاجئ. مفاجئ يعني انه من ايطا ان با كيمشي ايطا فينال. يعني ما كيكونش واحد. الا جينا نمثلو هنايا دونك هي نسميو هادي ايطا انيسيال ياك وهادي ايطا فينال. يعني ما كيوقعش هنايا دونك كيمشي من هاد الايطا وكيجي واحد الحاله هنايا ويجي واحد الايطا هنا واحد الايطا هنا واحد الايطا هنا لا كيجي اون ديريكتومون من ايطا انيسيال للايطا فينال. يعني حيت كنهضروا على هاد الايطا كيتسموا انترميديان. هادو هما الايطا انترميديان ما بين ايطا انيسيون ايطا فينال. كيكون عندنا واحد الايطا انترميديان يعني انه كيوقع هنايا انترميديان. هادو ما كاينينش لو ايطا انترميديان ما كاينينش من ايطا انيسيال لايطا فينال نيشان. اكزومبل بحال اختراق. بحال احتراق ديال الخشب اكزومبل. بحال اكزومبل الا جبنا واحد البيستون اكزومبل واحد البيستون هادي دونك عمرنا واحد السيستيم. اشنو وقع لنا ضغطنا في خطره وحده دونك غادي يوقع لنا هنا غادي تسمى غادي تسمى لنا ترانسفورماسيون ايريفيرسيبل. هو اللي كاين في الحقيقه. الوغ بالنسبه ترانسفورماسيون ريفيرسيبل وهو كيكون عندنا دون ان سونس اي دون لو سونس بوزي. يعني انه كيكون دون ان سونس يعني انه في الاتجاه الوحيد والاتجاه المعاكس وكيرجع. يعني انه كانت عندنا واحد السيستيم درنا له واحد العمليه دونك رجع لواحد الايطا فينال وعاود هذاك رجع للايطا انيسيال صافي. دونك هادشي راه غير تخيلي دونك هادشي ما كاينش عندنا في الواقع ريفيرسيبل كما قلت انه تخيلي. يعني حنا كنديرو اون سوبوزون يعني كنفترضوا اكزومبل بحال غليان الماء دونك عندنا الماء كيرجع بخار وبخار كيرجع ماء اكسيتيرا. دونك هذا نقدروا نقولوا عليه هو كنقدروا نقولوا عليه ريفيرسيبل يعني انا كنفترضوا اون سوبوز ولكن في الحقيقه هو ما كاينش صافي. سي بيان. الوغ شنو قلنا اول حاجه انه كيكون من ايطا انيسيال ايطا فينال وايطا فينال ايطا انيسيال. سي تري بيان. ثاني حاجه انه لي كاركتيرستيك المميزات ديالو انه هذا كيكون لونت يعني بطيء اي ايديال يعني مثالي. يعني المميزات ديال هذا يعني انه كيكون لونت اي ايديال. مزيان. يعني انه كيكون بطيء وتلقائي. بما انه بطيء داكشي علاش حنايا كنفترضوا واحد السيستيم دونك واحد ترانسفورماسيون كنفترضوا ريفيرسيبل حيت حيت سهل اننا ندرسوه. كيكون بطيء يعني الا جينا نشوفوا من ايطا انيسيال حتى الايطا فينال اشنو كيوقع هنايا كيكون تحول بطيء. يعني شنو كيكون عندنا ما يسمى ب ب بالايطا انترميديان. دوك الايطا انترميديان كيكونوا انفينيمون. يعني انهم كيكون عندك ها ايطا الاول كيكون عندك واحد واحد ايطا انترميديان هنايا الحاله الاخرى وهذه ايطا اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. يعني نقولوا اكزاكتومون كيكون نقولوا كونتيني. يعني كيكون كونتيني. هذا هو يعني لانه بطيء اكزومبل. يعني حنا قلنا بحال بحال واحد البيستون اكزومبل بيستون. سي بيان. هاد البيستون هادي نديرو بحال هكا حطينا فوقها واحد الحجره صغيره صافي. عاوتاني حطينا حجره عطانا ايطاء. عاوتاني حطينا واحد الحجره صغيره صغيره ماشي ضغطنا فيها يعني كيكون بطيء وهذا كيهبط بشويه بشويه. شنو كيكون عندنا هنا كيكون خاصو يكون لا بريسيون خاصو يكون عندنا بريسيون اكستيريور خاصو يساوي لنا بريسيون دو سيستيم. هادشي راه تخيلي. دونك حنايا كنتخيلوا ان غادي يكون السيستيم كل ما ضغطنا فإن البريسيون كيكون اكستيريور كيساوي البريسيون ديال السيستيم. دونك
حيت كنهضروا على ترانسفورماسيون ريفيرسيبل. اول حاجه كيجي في الذهن ديالك انه تخيل اننا اون سوبوزون كنفترضوا صافي، وعندنا ما يسمى بايطا انترميديان اونتر اف 1 و اف انيسيال، يعني عفوا في الايطا انيسيال ايطا فينال سون انفينيمون، يعني انهم كيكونوا انفينيمون هكاك تاع دونك ايطا داكشي علاش كيكون بسيط، وكيكون بسيط وكيكون سهل اننا ندرسوا الحاله ديالو. دونك هذا فيما يخص الريفيرسيبل. مزيان. الوغ دابا نتطرقوا لا ترانسفورماسيون ايزوتيرم. حيت نقولوا ايزوتيرم يعني تمبيراتور كونستانت، يعني من ايطا انيسيال كانت عندنا واحد تي 1 و في 1 و بي 1 اكزومبل، هنايا كتبقى لنا تي 2 كتساوي لنا تي 1 في ايطا فينال، بينما هنايا كيكون عندنا في 2 وهنايا بي 2. مزيان. شنو وقع؟ يعني ان التمبيراتور وقعت لنا ثابته كونستونت. سي سامبلومون هذا هو ترانسفورماسيون ايزوتيرم، حيت يكتب لك البروف في ليكزام ولا في لي زيكزيرسيس انه ترانسفورماسيون ايزوتيرم، كتعرف ان تي كونستونت كتبقى ثابته من ايطا انيسيال لايطا فينال. سي بيان. الا جينا نمثلوها هنايا يعني شي حاجه بسيطه. الو قبل ما نديرو التمثيل ديالنا نهضروا على واحد لو بوين مهمه، وهي انه لا ترانسفورماسيون ايزوتيرم اون جينيرال كنقولوا ان تي كونستانت، يعني ان تمبيراتور كونستانت. حنا غادي نهضروا على هذه الحاله هذه على لوا دو غاز بارفي. مزيان. نهضروا على لوا دو غاز بارفي، شرحناها في الحصه الفايته بارفي، وهادشي شفته في السنوات الفايته. لو غاز بارفي مزيان. اش كتقول لنا لوا دو غاز بارفي؟ كتقولك ان بي في ايكال ان ار تي. مزيان. حيت كنهضروا على لا لوا دو غاز بارفي وبغينا نطبقوا ترانسفورماسيون ايزوتيرم، هنايا غادي نهضروا على واحد لا لوا كتسمى لوا دو بويل ماريوت. بويل ماريوت صافي. الوغ دونك لوا نكتبوها هنايا لوا دو بويل ماريوت. مزيان. اش كيقول لنا هاد لا لوا هذا؟ كيقولك انه في حاله ديال ترانسفورماسيون ايزوتيرم بالنسبه لا لوا دو غاز باربي، فان بي في كتكون كونستانت حتى هي. صافي. شي حاجه بسيطه بزاف. تبع معايا هنا عندنا لا نومبر دو مول ان في لا لوا دو باين مايوت كيفترض انها كونستانت، يعني كتكون كونستانت ان كونستانت. الوغ ار عندنا كونستانت. هنا شنو عندنا في لا ترانسفورماسيون ايزوتيرم؟ شنو عندنا تي كونستانت. تي كونستانت. مزيان. يعني ان ار تي كونستانت، يعني بي في مالها كونستانت. هذا هو القانون ديالنا. يعني اش؟ يعني انه هذا كي امبليك ان بي 1 في في 1 يساوي لنا بي 2 في في 2، يعني بي 1 في في 1 في الايطا انيسيال كيساوي لنا بي 2 في في 2 في الايطا فينال. صافي. دونك هذا هو لا لوا دو بويل ماريوت. سي تري بيان، يعني شي حاجه بسيطه بزاف. دابا الا بغينا نمثلو هذا تبع معايا، حنا شنو عندنا؟ بي في كيساوي كونستانت، يعني بي لا بريسيون كيساوي لنا كونستانت على في. رياض، يعني الا بغينا نمثلو هذه يعني ثابته على في وعندنا بي، دونك وعندنا هنايا لاكس، هذا هو اللاكس بي، وهذا هو اللاكس وهذا هو اللاكس في. اكزومبل هذه راه بحال شي فونكسيون اف دو اكس كتساوي لنا واحد لا كونستانت كيما كانت كا، يعني واحد لا كونستانت مقسومه على في، يعني نهضروا على في لو فاريابل اكزومبل. صافي. الوغ هذه الا جينا نمثلوها فانه هذا كيتسمى عندنا واحد الجرافيك اش كيتسمى ايبيربوليك. كيكون ايبيربوليك كيكون بحال هكا ايبيربوليك. ها هي يعني ان هنا كيكون عندنا ايطا نسميوها انيسيال، وهنا ايطا فينال. سي تري بيان. الوغ هذه هو غرافيكمون كيفاش نديرو غرافيكمون ديال ترانسفورماسيون ايزوتيرم. صافي. الوغ هنا يقدر يقولك البروف عطيني ما يسمى ب لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا لوا دو بويل ماريوت. مزيان. سي سامبلومون راه لا ميم شوز، هي هادي كدير له نتا واحد لا فامي دو ايزوتيرم
يعني لا فامي دو ايزوتيرم يعني لا فامي يعني 3 الفوق، دونك كدير له لازر لا فامي يعني كترسم له ها هي ايبربوليك ها جا وجا ها الثالثه، هادو عباره على كتكتب له هنايا فامي دو دو اش دو ايزوتيرم عفوا ايزوتيرم لا فامي دو ايزوتيرم سي سامبلومون هذا هو كيتسمى لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا لوا دو بويل-ماريوف سي سامبلومون هذا هو لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديالنا. مزيان دابا نشوفو ترانسفورماسيون ايزوكور. مزيان الوغ لا ترانسفورماسيون ايزوكور هو انه في كون كونستانس يعني اش يعني حنايا نحيو هاد البارتي نحيو هاد القانون نخليو هادو دونك اشنو كيكون عندنا كيكون عندنا انه حيت كنقولوا ايزوكور يعني ان الفوليوم ديالنا كيكون كونستانت مزيان يعني هنايا تكون عندنا دي 2 وفي هاد الحاله تكون في 2 كتساوي لنا في 1 يعني حيت تسمع في لي زيكزيرسيس ترانسفورماسيون ايزوكور عرف انه الفوليوم ديالنا كيكون كونستانت ما كيتغيرش حيت نهضروا على الحاله دابا كنهضروا جينيرال ولكن حيت نهضروا على الحاله ديال لا لوا دو غاز بارفي هنا كنهضروا على واحد القانون اخر اش كيتسمى هذا القانون وهو لوا دو غاي لوساك نكتبوا هنايا لوا دو غاي لوساك. مزيان اش كيقول لنا هاد اللوا هذا نفس الفكره كيقولك انه في حاله ديال ترانسفورماسيون ايزوكو بالنسبه الغاز بارفي حيث ان كما هذا ان عندنا كونستانس هذا كيعني انه بي بي على تي فانها كونستانس يعني ان بي على تي كتكون عندنا كونستانت. الوغ منين جبدها من عندنا هنايا عندنا اول حاجه شكون اللي عندنا كونستانت عندنا ان كونستانت عندنا ار كونستانت او في ترانسفورماسيون ايزوكور زادنا في كونستانت يعني عندنا ثلاثه حاجات كونستانت هاد ثلاثه حاجات كونستانت نجيبوهم لهنا يعني غادي تكون عندنا ها هي القانون ديالنا غادي يكون عندنا بي كيساوي لنا دونك هاد في نجيبوها لهنا يعني ان ار تي مقسوم على في هاد تي نجيبها لهنا لانها فاريابل هي سي بيان ماشي كونستانت مقسوم على تي عندنا ان كونستانت ار كونستانت في كونستانت يعني هذا كونستانت كونستانت سي تري بيان يعني ان بي في كونستانت اش كيعني هذا كيعني هذا كي امبليكي ان بي في الحاله ديال انيسيال على تي في الحاله ديال انيسيال فإنها كتساوي لنا بي في الحاله ديال فينال على تي في الحاله ديال فينال صافي سي تري بيان انه كونستانت وهذا هو لا لوا ديالنا. الوغ الا جينا نشوفو غرافيكمون نجيو نمثلو يعني بدلالة دونك هادي عطينا هنايا بي عندنا في و بي بدلالة في بي مزيان. الوغ عندنا في و بي شكون لي كونستانت هنايا في كونستانت يعني ثابته يعني كونستانت ديالنا ما كتحركش يعني غادي نجيو لهنايا كونستانت ديالنا يعني غادي نقولوا ايطا دونك غادي تبقى هنايا دونك هادي ايطا هادي ايطا فينال هادي ايطا انيسيال هادي ايطا فينال مزيان. دونك ها هو علاش لان خاصها تكون في كونستانت في في انيسيال كتساوي في فينال لانها كونستانت ولكن التمبيراتور هنايا لا بريسيون عفوا تبدل بي انيسيال ماشي هي بي فينال اكزومبل سي تري بيان بي فينال ولكن الا جا قالك عطيني لا ريبريزونطاسيون غرافيك بالنسبه للوا اللي عندنا دونك ماشي هذا هو التمثيل غدير له بدلاله التمبيراتور وبدلاله البريسيون غنشوفوا هنايا ماشي بدلاله فوليوم صافي يعني هنايا الا قال لك لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا لوا ديالنا غتجي نتايا غترسم له تبع معايا بدلاله التمبيراتور. هنا التمبيراتور عندنا مشكله واش بالكلفن ولا بالسيلسيوس يعني انت كتختار وحده فيهم الا اخترتي كلفن راه كتبدا من هنا اخترتي الا اخترنا سيلسيوس باش هاد لو بوين نضبطوها فإنا كنبداو لو بوين من هنايا دونك هنايا كتكون لانها تولي لنا ناقص 273.5 مزيان. علاش لان هنايا كنهضروا على تمبيراتور دونك خاصنا نزيدو
نزيدو شحال الا بغينا نحولو لكيلفن اكسيتيرا، خاصنا نزيدو واحد القيمه ديال 273.5. مزيان. الوغ كنبداو من هنا. دونك تبع معايا اشنو عندنا؟ لا فونكسيون ديالنا تي واش و بي. مزيان. اشنو عندنا؟ عندنا ان دونك هاد بي على تي كونستانت، يعني بي اشنو كتساوي لنا؟ بي كتساوي لنا كونستانت فوا تي. مزيان، يعني ان بي كتساوي لنا كونستانت فوا تي. الا جينا نمثلو هادي غتكون هكا على هاد الشكل هذا، غادي يكون هكا رياضيا، غتكون هادي كنديرو هكا لان بارتي غير هنا، ها هي بارتي فيرتي هنا بارتي غير. سي تري بيان. باش نقولو واحد لا فامي التمثيل ديالها، دونك هاد التمثيل هذا هكا كيكون التمثيل، وهادو كنسميوهم هادي هي في ان، وهذا هو في دو، وهذا هو في تخوا. صافي. وهذه هي كنسميوها لا فامي ديالنا سي سامبلومون. هادي كنسميوها لا فامي دي ايزوكور. لا فامي دو ايزوكور كتبوها هنايا، لا فامي دو ايزوكور. سي تري بيان. هذا هو التمثيل. ولكن الا عطاك اكزومبل بحال على شكل دوغري، الوغ كيلفن، ها هي تي كيلفن. دونك هنايا راه كنبداو من هنا. هذه هي كنقولوا لها 273.15. سي تري بيان. الوغ هادشي غتلقاوه في الكور ديالكم، ولا ما لقيتوش في الكور ديالكم راه ما يعطيهلكمش، يعني ما غاديش يعطيكم في ليكزام بالنسبه لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لو ديالنا. صافي. الوغ نشوفوا اخر ترانسفورماسيون في الثلاثه، وهي ترانسفورماسيون ايزوبار. حيت كيقول ترانسفورماسيون ايزوبار يعني بي كونستونت، نفس الفكره. الوغ دونك يعني بي كونستونت يعني بريسيون كونستونت، يعني هنا شنو غادي تغير؟ غادي تغير لنا، غادي يكون عندنا بي هي اللي كونستونت، بي 1 كتساوي لنا بي 2 و في غتبقى هي هادي. دونك حيت كنهضروا على اون جينيرال فان بي كونستونت، حيت تسمع ايزوبار يعني ان لا بريسيون كونستونت. ولكن حيت نهضروا على لا لوا دو غاسبارفي، هنا كنهضروا على قانون اخر وهو لا لوا دو شارل. الوغ شنو كيقول لنا لوا دو شارل؟ كيقول لك انه كتبوا هنايا لوا دو شارل. اش كيقول؟ كيقول انه هاد لا لوا هذا كيقول انه الا كانت لا بريسيون عندنا كونستانت، يعني ان لا ترانسفورماسيون ايزوبار بالنسبه لا لوا دو غاز بارفي، هذاك يعني انه في ان في على تي كونستانت، هذاك يعني ان في على تي مالها كونستانت. سي تري بيان. مزيان. كيفاش براه؟ لا سي سامبلومون باستخدام لا لوا دو غاز بارفي. شكون اللي عندنا كونستونت؟ عندنا ان، عندنا ار، وزدنا بي في الحاله ديال ايزوبار. دونك عندنا العناصر اللي كونستونت غنخليهم، يعني في على تي كتساوي لنا ان ار على بي على حساب لوا دو غاز بارفي. دونك هادي عندنا كونستونت يعني هادي كونستونت. سي تري بيان. دونك هاد لا لوا شي حاجه بسيطه بزاف. الا جينا نديرو التمثيل ديالو، الا بينا نمثلو عادي، تمثيل عادي، دونك نقدروا اننا نقولوا عندنا بدايه في و بي. مزيان. شكون اللي قلنا كونستونت؟ هو بي، يعني بي ثابت. دونك غادي يكون عندنا بي كونستونت. ها هي بي، هذه ايطا انيسيال، وهنا اكزومبل ايطا فينال. دونك هنايا في انيسيال، وهنا في فينال. ولكن هنا حيت كنهضروا على بي، فإن بي إنيسيال كتساوي لنا بي فينال، يعني أنها كونستونت. ولكن حيت كنهضروا على ريبريزونطاسيون ديال لا لوا ديالنا دو شارل غادي نشوفو كي كنديرو لها نفس الفكرة كما درنا، لأن هذا تي في كونستونت، يعني أنا نقدرو نكتبو في كتساوي كونستونت في تي. وإلا جينا نمثلو هادي دونك غتكون على هاد الشكل هذا، على حساب اشنو اخترتي. دونك إلا اخترنا تي بالنسبة سيلسيوس كنمشيو لناقص، كنجيو لهنا كنديرو ناقص 273.15. صافي. سي تري بيان. هنا غادي يكون عندنا تي، وهنا في نفس الفكرة. دونك غادي يكون بهاد الشكل هذا. مزيان. وغادي يكون هكا. دونك كنديرو 3 لا فامي ديالنا هكا وهكا. دونك سي تري بيان. هادي شكون هما؟ هادو هما بي 1 بي 2 بي 3. صافي. سي تري بيان. هادو هما اش كيتسمى فامي
famille de isobars. سي تري بيان. اما الا كنا كنهضروا على الكلفن دونك غتجي تنزل بحال هكا، غتجي هنايا غدير دي بالكلفن. الوغ هنايا تكون عندنا 273.15 في هاد لو بوين. سي تري بيان. دونك هذا فيما يخص ترانسفورماسيون ايزوبار. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي مزيانين. لا بسيطه، دونك شي مصطلحات شي حاجه بسيطه دونك باين. الوغ نكملوا. وصلنا لا ترانسفورماسيون ادياباتيك. حيت نسمع انا ترانسفورماسيون ادياباتيك هذا كيعني ان كيو ايكال زيرو. حيت نهضروا على كيو فإن كنهضروا على شالور، يعني لا شالور ديالنا مالها كونستانت. مزيان. الوغ الا كانت لا شالور ديالنا كونستانت يعني انه انتقال الحراره من دونك انتقال الحراره او نقولوا دخول الحراره وخروج الحراره كيبقى ثابت، يعني ما كيخرج ما كي دونك كيكون كيساوي لنا زيرو، ماشي درجه الحراره. لان راه قلنا انه كاين الفرق ما بين طومبيراتور وما بين كيو وهو انتقال الحراره، اما تي وهي مقياس يعني قياس واحد. عندنا هاد السيلو هذا عندك سخون واحد الدرجه تي ايكال شي حاجه، هذا هو طومبيراتور. اما شالور هو انتقال الحراره من سيستيم اكزومبل بحال هكا. سي تري بيان. الوغ حيت كنهضروا على ادياباتيك، حيت تسمع انت ان لا ترانسفورماسيون ادياباتيك كتعرف ان كيو ايكال زيرو. غتجي تقول لي نتايا اول حاجه الا كانت كيو ايكال زيرو يعني ان لا ترانسفورماسيون ادياباتيك هو لا ترانسفورماسيون ايزوتيرم. علاش؟ لان غادي نجيو نقراو، غادي نلقاو ان هادشي غنتطرقوا له في الحصص الجايه. غادي نلقاو ان لا شالور ديالنا كتساوي لنا كيو كتساوي لنا ام في سي في دلتا تي. سي تري بيان. الا كانت تي كونستانت يعني هاد دلتا تي اش كتساوي لنا تي فينال ناقص تي انيسيال. صافي. الا كانت ترانسفورماسيون ايزوتيرم يعني تي انيسيال كيساوي تي فينال، يعني انا كونستانت، يعني ان هذا يساوي لنا صفر وهذا غادي يساوي لنا صفر، يعني ان الا قالك ادياباتيك راه هي ايزوتيرم. هذا خاطئ، هذا الشيء خاطئ. يعني ما نخدموش بهاد لا ميثود هادي، حيت تسمى ايزوتيرم خدم بالتي كونستانت، حيت تسمى ادياباتيك خدم بكي كونستانت. وي هذه تقدر تكون صحيحه، ولكن في الحاله فاش كتكون عندنا الماده ديالنا ما تحولاتناش لماده اخرى. يعني اكزومبل عندنا حنايا الماء، مزيان، حنا كنسخنوا الماء اكزومبل، وصل لواحد الدرجه اكزومبل نقولوا حنايا 50 دوغري سي 50. دونك هنايا الا وصل 50 دونك هذه صحيحه، لان الماء مازال ما وقع له واحد التبخر، يعني صافي، يعني واحد الغليان ما يسمى ب الفابوريزاسيون يعني الغليان. دونك الا ما وقعلوش الغليان دونك هاد العمليه دي صحيحه، ولكن حيت نفوتوا 100 الفوق دونك هنا كيوقع التحول ديال هاد السيستم اللي عندنا، كيتحول لاش البخار، وهنا كيتسمى كيوقع لنا شنو كيوقع لنا الفابوريزاسيون. هنا حيت كيوقع لنا الفابوريزاسيون هاد كيو هادي ما كنخدموش بهاد العلاقه، ما كتبقى صحيحه، كنخدموا بعلاقه اخرى ان كيو كتساوي لنا دلتا كتساوي لنا ام في دلتا اس هكاك. وهاد دلتا اس على حساب اش من تحولات لنا هاد الماده. دونك هادشي غنتطرقوا له من بعد اللي كنشرحوا لكم. الوغ هاد الماده هادي الا كانت عندنا فابوريزاسيون يعني دلتا اس دو فابوريزاسيون، كنديروها فاب، صافي، يعني وقع لنا ما يسمى فابوريزاسيون يعني الغليان. كان عاوتاني الا كان صلب السائل بحال الثلج دونك حطيناه ولا ماء، يعني هنايا كنسميو فيزيون يعني انصهار، يعني وقعت لنا فيزيون. الا كانت فيزيون فان كيو ما كنخدموش بهذه، كنخدموا بهذه كيو كتساوي لنا ام في دلتا اس ديال الفيزيون اكسيتيرا. دونك هذه فوقاش كتكون صحيحه، فوقاش نقولوا ان ادياباتيك هي ايزوبا، حيت كيكون الماده ديالنا ما تغيراتش، ما تحولاتناش لماده اخرى، صافي. اما الا وقع واحد الفابوريزاسيون ولا فيزيون يعني الماده ديالنا تحولات من ماده لماده اخرى، هنايا رصا، هنايا
فان كي ما كيبقاش كيساوي لنا، ماشي بالضروري انه يساوي لنا زيرو الا كانت تي كونستونت. صافي. دونك هاد لو بوين هادو ركز لي معاهم، حيت تسمع في التمرين ايزوتيرم عرف ان تي كونستونت، حيت تسمع ادياباتيك عرف كي كونستونت، فوقاش انهم كيكونوا بحال بحال الا كنا الماده بقات كونستونت، يعني الماده ما تحولاتناش لماده اخرى. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. نتلاقاو ان شاء الله في الحصه الجايه ان شاء الله بالنسبه للترمو ديناميك.